السلام عليكم. اليوم باش نحكيو على زوز جوارات لازمنا نشوفوهم في المنتخب التونسي في تربص مارس قبل كاس العالم. نبديو بال joueur الاول واللي هو سامي جليل، حاليا يلعب مع فيبورغ الدنماركي، لاعب صغير في العمر، عمره 21 سنة، وسبق له انه لعب مع منتخب الدنمارك تحت ال 21 سنة. قيمته التسويقية 750 الف يورو. حاليا لعب في الدوري الدنماركي 21 partie، سجل فيهم زوز اهداف. Kigger er klar til at udfordre. Og så stor chance i bagstolpen. joueur يعاون برشا في المنتخب التونسي، خاصة انه يلعب في poste ناقصتنا برشا في المنتخب، arrière droit وزيدا gauche. ال joueur اللي بعده واللي هو يوسف الشرميط، joueur سمعنا بيه برشا في الفترة الأخرى، خاصة بعد ما سجل المقصية ضد سلتيك. يوسف الشرميطي حاليا عمره 21 سنة، وسبق له انه لعب مع البرتغال تحت ال 21 سنة. سعر اللاعب 6 ملايين يورو. انتقل للنادي رانجرز بصفقة 8 ملايين و600 الف يورو من نادي ايفرتون الانجليزي، واللي شريه من سبورتينغ لشبونة بصفقة 12 مليون و500 الف يورو. فما نادي كبير يتبع في اللاعب تو نحكيو عليه في فيديو قادم. يوسف الشرميطي حاليا لاعب في الدوري السويدي، 21 مباراة مسجل فيهم 9 اهداف، كما تشوفوا هذوما الاهداف متاعو. وهكا نكون وصلنا لاخر المقطع. ما تنسيوش ال like وال abonner، وهذوما زوز فيديوهات نجموا تفرجوا عليهم، ويلا السلام.